السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نديرو الكوريجي ديال ليكزارسيس 4 chapitre des ensembles et applications. بون بالنسبه للعدد ديال الكيستيون هو نفسه الرقم ديال ليكزارسيس، دونك 4 كيستيون. بالنسبه للبروميير كيستيون اللي عندنا شنو نطلب منا؟ سي اون كيستيون ديال الايكيفالونس. قال لك سيدي الا كانت عندك A union B égale A inter C, donc cela est équivalent, B inclut A et A inclut C. Alors ملي كتكون عندي ميثودولوجيكمون من الناحيه المنهجيه، ملي كيكون عندي كيستيون ديال الايكيفالونس، دابا عندي او موان دو شومان ولا دو باركور. يا اما كنمشي بدي زيكيفالونس سكسيسيف واحد التكافؤات متتاليه، هذا البروميير شومان، ولا كنمشي بالامبليكاسيون الاولى بوحدها، يعني لامبليكاسيون ديريكت من ليبوتيز الاولى للنتيجه الثانيه، وكندير لامبليكاسيون انفيرس، يعني كنطلق من الطرف الثاني ونحاول نبين الطرف الاول. في هاد الكيسيون انا كنفضل نستعمل هاد المنهجيه الثانيه، بمعنى غنبين كل امبليكاسيون بوحدها، حيت خص تعرف واحد القضيه من الناحيه المنهجيه او من الناحيه العمليه. ماشي ديما كيكون ساهل اننا نخدموا بلي زيكيفالونس سكسيسيف، الماس كيكون دي باساج كيكون فيهم يقدر يكون فيهم مشكل. دونك من الافضل ان في هاد الكيسيون نديرو لامبليكاسيون الاولى والثانيه. دونك غنبداو بسم الله، نبداو بلامبليكاسيون ديريكت. دونك الاولى بمعنى شنو؟ غنسيبوزيو supposons que A union B égale à A inter C, et montrons que B inclut A ou A inclut C. مزيان. دابا كيفاش غنبين ان B inclut A ou A inclut C؟ Donc cela revient à montrer donc B inclut A ou inclut C غنفرقها بين باش نبينو. donc il suffit de montrer que B donc B inclut A et A inclut C. مزيان. donc هنا نكتبو لا ريداكسيون عفوا. donc cela revient à montrer que هادشي اللي قلنا شويه دابا. مزيان. دونك انا غنبدا وحده بوحده، نبدا بالانكلوزيون الاولى، c'est-à-dire B inclut في A. donc montrons que B inclut A. alors باش نبين ان B inclut في A براتيكمون، دونك اولا خصني نبين يعني من الناحيه المفاهيميه، خصني ناخذ ان اي élément من B يكون في A. donc من الناحيه العمليه، دونك غناخذ ان élément quelconque من B، donc soit x appartient à B, et je vais montrer que ce x appartient à A. مزيان. اذا غنحاول نبين ان هاد x راه كاين في A. لاحظ معايا قلنا x عندي في B، مادام x كاين في B دونك x راه غيكون في A union B. علاش؟ حيت A union B اشنو فيها؟ فيها لي زيليمون ديال A وفيها لي زيليمون ديال B. اور x فين كاين؟ x كاين في B، دونك x راه غيكون كاين في لا ريونيون ديالهم بجوج. مزيان. نحيدو هاد السهم هذا. الوغ اذا عندنا x كاين في A union B. رجع دابا ليبوتيز، شوف واش قالوا لي الفوق في ليبوتيز. اذا قال لي في ليبوتيز كو A union B راه كتساوي A inter C. اذا x دونك x غيكون كاين في A inter C. الوغ شنو معنيت هادشي؟ بويسكو x في الانترسيكسيون ديال هاد سي دو زونسومبل، دونك راه كاين في الاولى وكاين في الثانيه. الوغ x كاين في A et x appartient aussi à C. انا qu'est-ce que je cherche؟ ان x يكون في A، دونك انا لقيتها. دونك x عفوا x كاين في A.
كيف هو كيف فيهم بجوج انا بارك عليا باغي غير ا الوغ حنا علاش بغينا نبينوا ان اكس في ا بغينا نبينوا ان اكس في ا على قبل هذا الريزلطه على قبل هذا الهدف هو ان بي راه انكلو في ا دونك خدينا اكس في بي وبينت ان اكس في ا دونك الكونكلوزيون الوغ بي راه انكلو في ا دونك بينت لا بروميير انكلوزيون دونك غنحاول نبينو دابا دوزيام دونك غنحاول نبين دوزيام انكلوزيون اللي هي ا انكلو في سي donc montrons que A inclut C. Donc غنمشيو la même démarche غناخد soit X qui fait A et je vais montrer que cet X appartient à C. Alors puisque X qui fait A donc X راح يكون في A union B par la même raison اللي دوينا عليها قبيله حيت A union B فيها les éléments ديال A و les éléments ديال B و X راه c'est un élément من A donc راه غيكون في la réunion ديالهم بجوج. alors A union B par hypothèse اشنا هي هيا نشوفوا l'hypothèse اش كتقول A union B راه كتساوي A inter C donc X غيكون فين donc X سيدي غادي يكون كاين في A inter C مادام هو كاين في الانترسيكسيون donc X كاين في A et X كاين في C alors X راه appartient C كاين فيهم بجوج دونك راه يكفيني انه يكون في C alors X كاين في C وهادشي هو اللي كنقلب عليه دونك شنو نقدر نقول alors A خديت X في الاول كاين من A وبينت انه راه كاين في C دونك سكو جو بو دير هو ان راه A راه داخله في C دونك بينت B inclus في A بوحدها بينت A inclus في C donc conclusion ديال هاد البروميير امبليكاسيون هي ان دونك conclusion هي ان بالنسبه للبروميير امبليكاسيون ماشي للكونكلوزيون توتال ان B راه inclus في A و A inclus في C دونك اللي بينتها الوغ شنو اللي باقي ليا دابا l'implication réciproque donc je vais supposons que B inclut A ou A inclut C et aussi montrons que نشوفوا طبيعة خصكم تكونوا l'exercice تكونوا نسخة منه باش تبقاو متبعين معايا montrons شنو هي A union B égale A inter C A union B donc et montrons que A union B égale à A inter C مزيان دونك انا غنطلق من هاد ليبوتيز دونك هذا هو المعطى اللي عندي وغنحاول نبين هادشي دونك بي الو اون اذا كانت بي انكلو في ا و ا انكلو في سي دونك نقدر نفرقهم دونك كيف ما كنا شفنا في الابليكاسيون الاولى دونك يعني بمعنى ان بي راه كاينه في ا و ا كاينه في سي alors B inclut في A اش كيقول لنا لو كور دونك B inclut داخله في A بمعنى الاتحاد ديال A و B راه غيعطيني هي لونسومبل الكبيره شكون هي لونسومبل الكبيره هي A A inclut في C دونك لو كور اش كيقول لي التقاطع ديالهم A inter C غيعطيني لونسومبل الصغيره شكون هي لونسومبل الصغيره فيهم هي A دونك اش ولا عندي A union B égale à A ou A inter C égale à A donc il est évident que A union B égale à A inter C لاش كيساويو بجوجهم لا ميم انصومبل اللي هي A لاحظتوا l'application réciproque elle est simple donc سالينا هاد première question donc montrez-nous l'implication directe l'implication réciproque donc l'équivalence d'abord متحقق دابا سيدي غنمونطريو لا دوزيام كيسيون شنو عندي فيها
قال لك سيدي مونطري لي ان A union B moins C égale à 1 moins C union B moins C. واخا نكتبوا لا كيسيون بعدا هي لتحت. Donc, montrons Q2 déjà. Montrons que A union B moins C égale à A moins C union B moins C. Très bien. كيف مشنا اكزرسيس كنظن شي اكزرسيس سابق مابقيتش عارف واش الاكزرسيس 2 ربما 2 دونك هنا عندي سو كيسيون ديغاليتي ديال دو زونسومبل كما قلت لكم نقدر ننطلق من الطرف اما اليمين ونمشي لليسار ولا نبين من اليسار ونمشي نحاول نبين اليمين ولا ننطلق منهم بجوج نبسط نسابيفي كل واحد فيهم ونلقاهم كيساويو نفس النتيجه. بالنسبه لي انا غنطلق من هاد الطرف اللي هنا وغنحاول نوصل لهاد الطرف الثاني. Alors, on a A union B moins C. Donc, عندي la différence ديال deux ensembles. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا l'ensemble الاولى تقاطع الكومبليمونتير ديال l'ensemble الثاني. يعني c'est-à-dire intersébar. دونك هنا غنطبقوا لي ريغل ديال الكالكول ديستريبيو دونك غتولي A انتر سيبار union B انتر سيبار و A انتر سيبار شنو هي؟ اذا A انتر سيبار لو كور هنا هي A moins C و B انترسيبار هي B moins C وهنا بيناتهم اش لونيون وهذا هو لو ريزولطا اللي حنا باغيين A moins C union B moins C. Donc la question est très simple. Donc on doit le Q3. بالنسبه ل Q3 la question 3 لا كيسيون 3 ما غاديش نخدموها. علاش؟ بطبيعه الحال لكتو وهذا هو اللي المفترض لكتو شتو خدمتو ليكزرسيس 1 وخدمتو ليكزرسيس 3 غتلاحظوا ان هاد الكيسيون 3 راه كتشبه ليهم يعني كاين قدر من التشابه بيناتهم فبالتالي ما غاديش نحتاجو نخدموها. علاش؟ لان الطريقه باش خدمنا ليكزرسيس 1 هي نفس هاد الطريقه اللي غنخدموا بها الطريقه اللي خدمنا بها ليكزرسيس 1 هي نفس هاد الطريقه اللي غنخدموا بها الكيسيون 3. بمعنى باش نبين ان بي 1 كاين في سي غناخذ اكس كاين في بي وغنحاول نوصل ان اكس كاين في سي باغ لا ميم ميثود وغنيتودي دو كا اكس كاين في ا و اكس ما كاينش في ا. دونك هاد لا ميثود ولا هاد لا ديمارش راه درناها هي لا ميم يعني ما عندها حتى شي معنى نعاودو نديرو لا ميم ديمارش نعاودوها مره اخرى راه درناها في ليكزرسيس 1. دونك غنمشي لكيسيون 4. كيسيون 4 لاحظتوا كنتو خدمتوها راه فيها طبيعه الحال كنبقى نقول لكم كنتو خدمتوها راه اي اكزرسيس هنا خاصكم تضاربوا معاه واخا ما تعرفش ليه طبيعه الحال كاينين دي كيسيون غيجيكم صعاب مي خاصك تقاتل مع التمارين باش لو نيفو ديالك يطلع واخا ما تخافوش. بالنسبه لهاد كيسيون 4 مهم هذه ما سهلاش فيها شويه ديال الخدمه ولكن ان شاء الله غادي غتجيكم غنشرح لكم ان شاء الله الكوريكسيون ديال لا ديمارش ديالها ان شاء الله غتبان لكم سهل. دونك غنمشيو لكيسيون 4. كيسيون 4 كبيره هذاكشي علاش ما عاودتش كتبتها كلها. دونك انا يسيف انني نحطو قدامنا لي نونسي ديالها بوحدها. دونك Q4
الوغ من الصعوبه ديال هاد الكيسيون هادي هي ان فيها بزاف ديال لي زيبوتيز، بزاف المعطيات. كنظن فيها شي 7 ديال المعطيات. الاول ا انتر بي انتر سي ايكال لونسومبل فيد، و ا نيون بي ايكال داكشي، و بي نيون سي. المهم فيها شي 7 ديال المعطيات اللي كاينين تماك. دونك غير هاد القضيه ممكن تدوخكم ولكن ماشي مشكل. عاد فشتا الكيسيون حتى هي في وسط الكيسيون كاين 3 كيسيون، ولكن ماشي مشكل. هادي هادشي كيدربوا به، يعني حتى الدماغ ديالكم كيدرب. دونك كيفاش غنبينوا لا بروميير كيسيون؟ اذا شنو نطلب منا؟ مونطرون كو a égale à a prime et b égale à b prime et c égale à c prime. alors باش تكون a égale à a prime، المهم غنخدم غير انا. شوف اش غنديروا، نخدموا على وحده ولا فهمنا وحده راه لا ميم شوز بالنسبه للاخرين، باش نبقاو مكونسونطرين غير على وحده. لاحظتوا كاين تشابه ما بين في الادوار ما بين بي و ا و سي، كاين تشابه في الادوار. دونك نركزوا حنا على وحده فيهم، ناخذوا شي وحده فيهم مثلا ا ايكال ابري نركزوا عليها، ولا فهمنا هذه راك الشيء الاخر راه نفس لا ديمارش. دونك انا باش نبين ان ا ايكال ابري يسيفي دو مونطري ان ا راها انكلو في ابري و ابري انكلو في ا. لا ميم شوز هنا، بي انكلو في بي بريم و بي بريم انكلو في بي، لا ميم شوز بالنسبه لسي. دونك يعني ستادير خصني نبين دوبل انكلوزيون. هذه بروميير شومان. او حنا في لينونسي شنو عطينا هما ديجا واحد دي زانكلوزيون. عطينا لانكلوزيون ديال ا بريم انكلو في ا، بي بريم انكلو في بي، و سي بريم انكلو في سي. دونك حنا ديجا عندنا هي اون ا بريم حنا انكلو في ا اي بي بريم انكلو في بي، و سي بريم راه انكلو في سي. بمعنى دونك il suffit de montrer، donc il suffit de montrer que les inclusions réciproques. بمعنى A inclut في A prime ou B inclut في B prime ou C inclut في C prime. هادشي اللي خصني دابا نبين باش نقدر نقول ان راه عندي ليغاليتي مزيان. دونك انا غنركز على وحده فيهم، نبداو بوحده فيهم اللي هي ا ايكال ا بري، هاد الاولى. دونك مونطرون كو ا راه داخله انكلو في ا بري. مزيان. واجي دابا خصنا نحاول نتناقشوا شويه، نحاول ما امكن اناليزيو شويه القضيه باش نعرفوا اليدين اللي غادي نخدم بها باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون. دابا لو كورس كيقول لي ا انكلو في ا بريم راه ايكيفالون ل ا انتر ا بريم غتساوي لونسومبل الصغيره اللي هي ا داخله في ا بريم، دونك الصغيره. الريزولطا الثاني ديال الكور اش كيقول لك؟ ا انكلو في ا بريم حيت ما كاينش هذا بوحدو. اش كيقول لي؟ ان دابا في لو سونس ديال لونيون ا يونيون ا بريم كيساوي لونسومبل كبير اللي هي ا بريم. بمعنى علاش انا كتبت هادشي؟ بيسكو انا عندي ايكيفالونس هنا. دونك بور مونطري كو ا انكلو في ا بريم il suffit de montrer a inter a prime égale à a. Ou باش montrer a inclus a prime il suffit de montrer que a union a prime égale à a prime. ماشي؟ دونك يا اما تبين هاد الاولى يا اما تبين هاد الثانيه باش تقدر تحكم على ان a راه انكلو في a prime. دابا السؤال مطروح، اش من وحده فيهم غنختار؟ واش a union a prime اللي نبينوها ولا a inter a prime؟ لاحظ معايا انا اختاريت ا انتر ا بريم ايكال ا، يعني نحاول نبينها. علاش صارت لي فيها الانترسيكسيون؟ اللي من الحوايج اللي تقدر تدفعك لهذا الاختيار ديال الانترسيكسيون هي واحد ليبوتيز عندي في ليكزارسيس، واللي هي هذه هي هاد ليبوتيز ا انتر بي هي ا انتر بي انتر C égale l'ensemble vide
هاد لا غولاسيون غتقدر تمكنني او كور ديال يعني لو ديفلوبمون لا ريزوليسيون انني نسيمبليفي ملي نطيح في ا انتر بي انتر سي. نبدا غنطيح فيها عندي لونسومبل فيد، ولونسومبل فيد كتسهل عليا الحساب، حيت لونسومبل فيد الا تقاطعت مع شي اونسومبل كتعطيني لونسومبل فيد، ولا اتحدت مع شي اونسومبل كتعطيك لونسومبل اخرى. دونك غنولي نخلص من 3 زونسومبل وغتبقى ليا غير لونسومبل فيد. الوغ هاد الغولاسيون شنو فيها؟ لو تيرم اللي فيها هو الانترسيكسيون، ما فيهاش لونيون. سي على هذاك الشيء علاش انا غادي نختار لا غولاسيون اللي فيها حتى هي الانترسيكسيون، فيها ا انتر باش نقدر نطيح في ا انتر بي انتر سي ايكال لونسومبل في. دونك غنمشيو في هذا الاتجاه. دونك غنحيد عليا انا هاد التحتانيه مسحوره. Alors, donc, cela revient, donc montrer que A inclut A', cela revient à montrer, cela revient à montrer que A inter A' égale à A. Donc, هادشي اللي غنحاولوا نبينو هاد ليغاليتي. كيفاش غادي نبينها؟ ليدي اللي جاتني هي انني غناخذ واحد دو زيبوتيز عندي هنايا. هانتوما شوف ليبوتيز اللي غناخذ الاولى هادي، هاد ا يونيون بي ايكال ا بريم يونيون بي بريم. غناخذ هاد لونسومبل ياك، وغناخذ لونسومبل ليبوتيز الثانيه فين هي هادي ا يونيون سي ايكال ا بريم يونيون سي بريم. غنخدم انا بهاد الجوج، هانتوما غتعرفوا علاش. دونك اون غناخذ قلت لكم اللي دابا خديت فيهم بجوج فيهم ا، لاحظتوا بجوج فيهم ا اللي فيهم بجوج ا. دونك غناخذ ا يونيون بي وغناخذ اللي فيها ا يونيون سي. عفوا غناخذ ا يونيون سي. هاد لي دو زونسومبل اللي خديتهم غنجمع بيناتهم بالانترسيكسيون كيف ما قلنا قبيله. الانترسيكسيون هاد الانترسيكسيون اللي جمعت بيناتهم راه ماشي هكاك عشوائيه. هانتوما غتبان لكم علاش. الو دابا غنستخدم المعطيات ا يونيون بي. اش كتساوي ليا حسب المعطيات اللي كنت وريتهم لكم دابا شويه دابا؟ هي ا بريم يونيون بي بريم انتر ا يونيون سي. اش كتساوي حسب المعطيات؟ هي ا بريم اللي كنا شفنا من الفوق عفوا انتر ا بريم يونيون سي بريم. مزيان. هادشي شنو غادي يعني؟ دونك لاحظ معايا عندي هنا الوسط انترسيكسيون، عندي هنا ا يونيون. دونك غنطبق لي ريغل دو كالكول في اتجاه غنجمع، غتولي هي ا يونيون بي انتر هذا الوسط سي. لا ميم شوز غنطبقها هنايا، عندي ا بريم يونيون والوسط انترسيكسيون. دونك غندير غنجمع ا بريم يونيون بي بريم انتر سي بريم. المهم هدفنا بقاو عاقلين باش ما تسلفوش، هدفنا هو هاد لي اونكادري. خصني نوصل ل ا انتر ا بريم ايكالا لونسومبل ا. بقاو عاقلين على هاد الهدف. مزيان. دونك انا شنو ولات عندي هنا بي انتر سي؟ ليدي اللي عندي هي ان هاد بي انتر سي نحاول نتخلص منها نطيعها ما تبقاش عندي هاد بي انتر سي. دونك باش نتخلص منها الفكره هي ان تولي عندي هنا حداها تولي ا انتر سي ا انتر بي انتر سي، بمعنى خصها تدخل عليها واحد ا انتر. الو باش تدخل عليها ا انتر انا غندخل ا انتر على لونسومبل كامله في اليمين في اليسار وفي اليمين باش حيت عندنا ايغاليتي. دونك اش غندير؟ غندخل ا انتر. انا وريتكم علاش قلت لكم علاش بغيت ندخلها. غندخل ا انتر على الطرف اليسار والطرف اليمين.
A inter, la même chose, A prime, union, B prime, inter C prime. Très bien. Donc, on a distribué. غتولي عندي A inter A, A inter A. المهم نديستريبيي ونحسبوا دقه واحده باش نربحوا الوقت، يعني حيت ساهل. A inter A هاد الاولى غتعطيني، دونك باش لا داعي باش دونك A inter A غتعطيني A union A inter، غنديستريبيي A على هاد B inter C، دونك غتولي هي A inter ونحيد حتى لي بارونتيز B inter C. لا ميم شوز غنديرها هنا، غنديستريبيي غتولي A inter A prime union A inter B prime inter C prime ونحيد لي بارونتيز حيت عندها انترسيكسيون. A inter B prime inter C prime. مزيان. دابا القضيه بدات كتجياد. واخ لاحظ معايا، ها هي ولات عندي ليدي اللي قلت لكم قبيله A inter B inter C، ها هي بانت شداو اللي بغينا نوصلوا ليها. والحمد لله مزيان. دابا ما عرفتش غنديروا دابا. غادي اش قلنا حنا بلاتي سيدي قبل ما، دونك هذه كتساوي لونسومبل في، هذه كتساوي لونسومبل في هاد الاولى. دونك اش غيولي عندي، انا غنشرح لكم قبل ما نريديجي. دونك غتولي هنا عندي A union لونسومبل في، و A union لونسومبل في غتعطيني A، دونك الطرف غيبقى فيه A. مزيان. دابا خاصني شنو؟ الطرف الاخر، الطرف الاخر فيه A inter A prime، دونك هنا غتبقى ليا A، وها هي هنا A inter A prime اللي كنقلب عليها. شكون اللي باقي مبرزط الوقت؟ اللي مبرزطني هو هذا. باش تكون A inter A prime غتبقى تساوي ليا A، خاص هذا حتى هو، هذا المسطر عليه حتى هو خصو يكون كيساوي لونسومبل في، حيت لونسومبل في اونيون هاد لونسومبل الاولى غتعطيك لونسومبل الاولى. الو دونك خصني نحاول نشوف كيفاش نبين ان هاد الطرف هذا راه كيساوي لونسومبل في. ودابا لاحظوا معايا ديما لي زيبوتيز كاملين غنخدموهم. عندي عفوا اش عندي في لي زيبوتيز الفوق، عندي بي بريم راه انكلو في بي، هادي من لي زيبوتيز، وعندي سي بريم راه انكلو في سي، وعندي ايضا هذه بشكل بديهي منطقي، هذه ماشي ما عنديش في لي زيبوتيز ولكن هذه بديهيه، ا راه انكلو في نفسها، ا انكلو في ا. شنو معنى هادشي؟ دونك نديرو اون بما ان ا انتر بي بريم انتر سي بريم غتكون انكلو في ا انتر بي انتر سي. ايا نكتبها. دونك ا انتر بي بريم انتر سي بريم راه انكلو في هاد الثانيين الكبار، انكلو في ا انتر بي انتر سي. اور هاد لونسومبل هادي ا انتر بي انتر سي راه هي لونسومبل فيد وهادي داخله فيها، دونك هاد لونسومبل ا انتر بي بريم انتر سي بريم ايكال لونسومبل فيد. وهادشي اللي كنا كنقلبوا عليه كيما قلت لكم شويه دابا. اور ا انتر بي انتر سي راه ايكال لونسومبل فيد. دونك ا انتر بي بريم انتر سي بريم اللي هي داخله فيها، اذا اونسومبل داخله في لونسومبل فيد، دونك راه هي براسها كتساوي لونسومبل فيد بطبيعه الحال. دونك ايكال لونسومبل فيد. اذا اش غنمشي ندير؟ غنعوض هادي وهادي، غنعوضهم في هاد الغولاسيون اللي الفوق. دونك اش غيولي عندي؟ دونك ا union l'ensemble vide égale à A inter A prime union l'ensemble vide. Alors شنو غيعطيني هادشي؟ A union l'ensemble vide راه هي A et A inter A prime اتحاد l'ensemble vide غتعطيك هي A inter A prime، وهادشي هو دونك A. هادشي هو اللي كنقلبوا عليه. ها هو نعاود نذكركم الهدف اللي قلت لكم نقولوا بقاو مركزين فيه. ها هي
ا انتر ا بريم كتساوي ليا ا. وعلاش قلنا نبينوها ها هي شي ا انتر ا بريم بغينا نبينوها باش نبينو ان ا راه انكلوي في ا بريم. باش تبقاو شادين معايا الخط. الوغ اذا مادام ان ا كتساوي ا تقاطع ا بريم اذا راها علاش بغينا نبينوها قلنا اذا راه ا انكلوي في ا بريم. وحنا قلنا ديجا عارفين ان ا بريم راها اور ا بريم راها انكلوي في ا. دونك هذه ليبوتيز. دونك ا راه ايكال ا بريم. اذا هاد لا ديما اذا حنا بينا الشق الاول السؤال فيه يعني 3 بارتي ا ايكال ا بريم بي ايكال بي بريم سي ايكال سي بريم. لاحظتوا دابا الطريقه اللي استعملناها باش بينا ان ا ايكال ا بريم. حقا ليدي تقدر تجيكم ليدي ان ماشي يعني بسيطه حتى انا براسي انا خدت لي وقت باش بانت لي هاد ليدي. ولكن هادشي كيجي بعد التوفيق ديال الله سبحانه وتعالى كيجي مع الوقت مع التدريب والممارسه. راه كيبدا كتجيكم هذيك الملاحظات وديك التنبؤات والتظننات كتبدا كتجيكم سواء في المات سواء في لي زوطر ماتيير. بالنسبه للبارتي الاخرى ديال بي ايكال بي بريم و سي ايكال سي بريم راه باغ لا ميم فاصون. دونك هنا غنجي نكتبها لكم هنا. دونك باغ لا ميم فاصون نفس الطريقه لا ميم فاصون. يعني سي با لا بين اننا نعاودو نديرو نفس لا ديمارش نكررو فيها بالنسبه للاخرين. باغ لا ميم فاصون اون مونطر كو بي ايكال بي بريم و اي سي ايكال سي بريم. ديجا حنا قلنا عندنا انكلوزيون وحده عندنا غنبينو لانكلوزيون اخرى وغنستعملوا نفس لا ديمارش غنستعملوه. اذا وصلنا هنايا. المهم هاد التمرين جاني ممتع خصوصا هاد لا كيسيون الاخرى كيسيون زوينه صراحه. نتمنى انها تكون فادتكم وفاتكم التمرين كامل ان شاء الله. اذا وصلنا للنهايه ديال هذا الفيديو اسال الله لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.